اي حبيبي. هاي اثنين. صابونه شدد شوية عادي. عادي يلا غلس ما حشوف. هاي يصير تسريب بعدين باللفه سعد. يصير تسريب باللفه من جوا. لا من الصفحة من فوق اذا من جوا احنا ما نسويها. يعني هو هذا من يحسب حساب الرعيات. حبيبي الف هلا. منين جانا حبي؟ من المانيا حياك الله، شلون رايك باللفات؟ يعني نفس الفيديو؟ نفس الفيديو؟ ماكو غش؟ كل الف عافية. حياكم الله حياكم الله حبيبي الف هلا. ايفون 4 بعد ما محدد العدسة. هذا ما اريد احكي غير شغلات. قفلوا باذنجان مرتبه. شلون الفوران؟ تحكي لي شلون الفوران؟ فوران والله راديتر مال سيارة جاي يتفور. هذا امريكي؟ هذا امريكي من علق عند الولد. هسه يحجون جماعة الالمانية يكيفون جماعة الامريكي يحجون وهذا كلهم عن 5 مليون واحنا عندنا نيسان. هذا من الاخير.